سي زكريا، كيف الحال؟ ناضي هو هذاك؟ الحمد لله. As always اخي جاي. As always. في نعمه شامله. وعلينا صافي سير. الاجنحه. موضوع اليوم اخي ديالي في هذا العقلية ديال البودكاست القطيع. هذا. كيفاش بنادم كيتقيد. شي. كيفاش مثلا تكون جالس ياك، كيجي واحد السيد كيقول لك هاد الهضرة وتتبعو وتدخل مقيد في شي حاجة ماشي هي هذيك. That's true man. Vrai. علاش؟ Vrai. علاش كتقيدو؟ علاش كنتقيدو؟ علاش عمرك كنتبعو؟ تقيدتي في شي plan؟ ضروري اصاحبي. علاش؟ بزاف اصاحبي هاد ال plan تاع باش تقيد راه مشكل اخي ديالي. علاش؟ كتقيد في السياسة اخي ديالي. صاحبي كتجي بحال قلتي فهمتي دوك لي بس أنا تكنيك كنت بعرف ال marketing شوية. اصاحبي. صاحبي دابا تخيل كتكون في واحد l'équipe مثلا، ولا ما نقولش équipe، وانما كتنيتوركي مع شي Entourage. ناس كيما واحد l'entourage، voilà كتنيتوركي مع شي ناس في واحد l'entourage اللي يعني مثلا نقولوا في العمل ديالك مثلا كتولي بحالهم. أول شكل. يعني راه كتقيد اخي ديالو، كتعيش تخيل انك كتعيش اصاحبي ديك style de vie، فهمتي، نفس style de vie ديالهم، وبحال قلتي تيطبقوا عليك داكشي اللي تيديروه هما في حياتهم اللي دوزو، و تولي تنتبع. خصك ديرو اخي ديالي، حيت صافي باش تمشي معاهم اخي ديالي، باش تزيد تنيتوركي وتريح معاهم، حيت حتى انت باغي تقضي غرض مثلا ولا هكا، فهمتي. تولي بحالهم. ولكن راه مشكل تيبان لي انا ولا لا، حيت شحال من واحد تيقول لك لا راه صافي هذا هو ال carrière ديالي، هذا هو فهمتي، هذا هو l'entourage فين ديال كاين الفن ديال انايا، الحياة. لا صافي خصني نبقى معاهم مثلا. تيجينا انا يا خويا ما بلانش، حيت déjà اخي ديالي تناقشت هاد القضية هادي ديال القطيع. كان قال ليه واحد خونا كيفاش ال plan انه زعما انه انايا مثلا باغي ندير واحد التوجه هكا في واحد، فهمتي، في واحد université هكا X، ولكن فاش جا بحال هكا وتيقلب على شي واحد اللي يوجهو هكا، ندخل عاوتاني ديك الاطار ديال ال advice اللي déjà ناقشنا عاوتاني في الحلقة اللي قبل اخي ديالي، خصكم تفرجوا الاخوان وعطينا ال feedback ديالكم. ما علينا. الا بغيتو، الا بغيتو. الا بغيتو، الا بغيتو. ما علينا. بغيتو سيروا بحالكم. غنطلبوكم. القضية وما فيها اخي ديال انه فاش لقى تيقلب زعما دوك الميول ديالو كيما بغا يوصل له مثلا، ولا اللي بغا يقرا في ديك l'université ما لقاش شي واحد اللي يوجهو، فهمتي. حنا في واحد المشكل ديال ال advice، و même temps فاش لقى ديك l'équipe ديال اللي تيتريح معاهم، l'entourage اللي كان كيريح معاهم، ما علينا، اللي كان كيريح معاهم، 16. 16 هاد المرة جا شي طلع هادشي هذا. الحمد لله. صافي. خويا صافي. واخا هاد اخي زكريا. قلت لك قربنا أخويا، ما- ها؟ ماشي باش ما تمشيش الفكرة. قلت لك اخويا لقى المشكل انه صافي ما لقاش لي وجه اخي ديالي. ال plan شنو دار؟ مشى تبع l'équipe، يعني تبع تبع القطيع. القطيع. ومشكل بحال صاحبي. هذيك القضية ديال تمشي la fac. كيقول لك شنو باغي دير، كتقول له شنو عندكم؟ يلاه سير. شنو عندكم؟ غدير économie؟ لا غندير ال droit. شنو عندكم؟ عندكم ال droit. والله العظيم اخويا لا. الاغلبية ديال العباد هذاك اللي كيديروا. شنو عندكم؟ هذا هو ال plan، هذا هو ال plan اصاحبي، وتتقيد اصاحبي، يعني في الاخر تيصدق مشكل، تصدق ليه ولا ما تصدقش ليه. ولكن راه اصاحبي فاش كترجع تخيل انه تيقول لك لا نمشي نجرب اخي ما صدقاتش اش فيها كاع، ولكن ما فراسوش هو انه مثلا باللي راه عام اصاحبي، عامين، 3 سنين، 5 سنين مشات ليه في عمرو، ما شهر اصاحبي نهار الا مشى لك راه مشكل اصاحبي، راه ماشي اقسم بزاف. بالله. ماشي بزاف. لا لا والله الا مشكل بالله. كتجيني لا، ديك ما العمر بلاش ضاعت لا. ليا، لما لا، ضاعت ليا لا، ما ضاعتش. هو هذا شي حاجة ما السترو. كتضيع. دابا هو هذا السترو. تجربة. لا، تجربة. مزيانة. صوت. كدوزها باش لا، ولكن اخويا ما نكذبش عليك، ما تجربة بقاش مزيانة. كيعاود أخي. سمحونا نعتذر على الازعاج اخوان. لا، داكور. لا. قلت لك اخويا دابا التجربة ديال الحياة راها مزيانة ومليحة اخويا، وديما غتستافد منها كما كانت، فهمتي. خصك غير توكل على الله وتبدا وطاطات مزيانة. ولكن بعض المرات راه كيكون اخويا بعض المرات التجارب اللي بعقلها والتجارب اللي ماشي منطقية اخويا. غير انت وتخيل اصاحبي انت نقولوا مثلا اختاري شي واحد ال filière مثلا اللي ما عاجبكش اصاحبي، غير داك l'équipe هما اللي قيدوك، هذاك القاطع هو اللي مشيتي معاه انت. يلاه سير اخويا semestre داز الثانية الثالثة ما كتقرا لا لغة لا والو، لا لا ما كاين لا plan لا والو اصاحبي، كتمشي كتضيع رزقك، كتضيع وقتك، كتنيتوركي واعر، رزقك ديال كتنيتوركي. والديك هو اللي ها انت فهمني يا رزقك صاحبي. راه. رزقك راه رزقك كيجي من عند الوالدين بطبيعة الحال. انت ضيعتي بزاف د الحوايج اصاحبي، فهمتي. ومن بعد غتجي لا راه دوزنا شي وقيتات ملاح مع الدراري، قصرنا كرات، تسركلنا في المدينة، ودا يا دا دا، فهمتي. ولكن اصاحبي فاش ترجع عاوتاني للمعقول اللي هو الصح، وهذاك العام كون غير زدت واحد مثلا، شوف كون غير درت مثلا les langues مثلا، فهمتيني، les cours du soir ولا شي حاجة بحال هكا، فهمتي، ولا شي formation مثلا في ذاك العام، و même temps كنقرا في داك ال filière اللي ما كيعجبنيش، يمشي داك ال filière استفدت من ديك ال formation. ديك الساعة نقول ليه لا، خديت formation وب certificat بعقلها. يعني هادشي تيبان لي انا logique اصاحبي. ولكن باش تقول لي لا راه مشيت غير زهيت ونشط، الزهو مزيان اصاحبي، كتجيفولا فيه، ولكن امتى كتجيفولا؟ امتى كتجيفولا بالسلامة اخي؟ انت كدير شي حاجه. حتى كدير شي انجاز ولا فاش صافي، ماشي كاع انجاز وانما صافي درتي واحد المهم شويه. ضروري اخي ديالي ترتاح شويه. مرتاح. مرتاح شويه. القطيع اخويا تيبان لي ما خدماش اخويا، فهمتيني، ما خدماش انك تمشي مع القطيع ديما. شوف مزيان تصنت القطيع، حيت بعض المرات تقيد اخي تجيبها في راسك، ديك اللعيبة ديال تجيبها في راسك. كتوقع لي. صاحبي. بعض المرات كنمشي ضد القطيع بزاف. الا مشيتي كتجيبها في راسك كيصدقوا جايين. وكتشد ديك الحفرة وديك اللعيبة ديال الدماغ، تقول كيفاش ال plan، كون غير كون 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 كون، واه خايبة تجي كون اصاحبي باش تدخلها في هضرتك. مشكل اخي ديالي اصاحبي، كون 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 كون. تخيل انه تقدر دوز نهار، يومين، 3 ايام، سيمانه، غير تجي كون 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 كون، وفي الاخر اصاحبي يعني راه مشكل اصاحبي. ولكن السر في هادشي هذا كامل كيفاش انه نقدروا نميزوا انه ما بين نتبعوا القطيع في موقف وما نتبعوش القطيع في موقف، ولا واش خدم عقلك. à part ضروري داكشي اللي بغينا نعرف. تعرف بعدا شكون اللي سايق القطيع. that's ضروري. ما عمر ما كاين شي قطيع ما ولا واش زعما ضروري خصني نمشي مع القطيع، ولا ديما في القرارات ديالي انني خصني نكون مع على حسب. يعني ضروري على حسب المواقف. بحالاش مثلا اخي ديالي، انايا مثلا تحت ضروري خصني يكون يعني critical thinking مهم على هذا الحساب هذا. واخا صعيبة الصراحه. حيت تتبان لي انا بعض المرات كيكون فيها ال risque اخي ديالي، فهمتيني. اي حاجة فيها ال risque تبعتيهم راه تقدر تخرج على راسك، يا ما تبعتهمش تقدر تخرج على راسك. يعني انت خص يعني الدماغ ديالك. يعني خصك وقعت لي انا في العام الفايت، كان واحد الامتحان ياك، خصنا ندوزو كامل، وذاك الامتحان ديال التخرج. قلت واحد الفئة شنو قالوا؟ قال لك لا غادي نقاطعوه باش ما خرجت لنا la bourse. تقريبا واحد 90% ديال عباد الله قال لك حنا ما غاديش ندوزو. ما تقولش لي انت اللي قلتي لهم. لا هي كملت. قلت لهم لا. دابا جا ما عرفت شكون اللي كان مقيد ديك الحملة هذيك. انا فاش جيت فكرت فيها لقيتها بلي ماشي منطقية انك تقاطع داك الامتحان الاخر ديال التخرج، كاين هو وطني. هو امتحان وطني. نتوما غتجيو غير فئة بوحدكم اللي غتقاطعوا داك المشكل. في المغرب كامل. المغرب كامل حنا اللي ما كناش غادي ندوزو. جاو قال لك اسيدي حنا ما غاديش ندوزو حيت حكا ما خرجنا la bourse. قلت لهم انا لا. فاش جاو قالوا لي هذيك الروينه هذيك، قلت لهم لا ماشي حيت انا واعر ولا شي حاجه، حيت déjà كندوز واحد المشكل بحال هذا قبل وكنت جبتها في راسي. فهمتك. حيت واحد يقول لك واه على مسموم صاحبي كي داير. لا انا déjà كنت مدوز التجربه، كنت غتخرج على راسي، كنت زعما غادي نمشي لي عام. معقولة. صافي دابا. ولكن واش جبتها في راسك ولا هما اللي جابوها في راسهم؟ هما اللي جابوها في راسهم اخي ديالي، انا اللي صدقت عندي الصح. هادي هي دابا اللعبة. دابا مشينا دوزنا الامتحان ياك، مشيت دوزت الامتحان انا تقريبا ما عرفت، المهم قلت لك شي 90% ديال عباد الله ما دوزوش الامتحان، وكان عندهم الزهر حيت كان بنادم كثير عاودوا لهم امتحان اخر. الحمد لله بعدا داروا هذه القضية هذه، اما كون كانوا شي 20 ولا 30 كانوا غادي يسرسبوهم، كانوا غادي يجريو عليهم. قلت لك دوزنا الامتحان، دازت واحد 3 ايام ما يدخلش. خرج هذا ورث على plan صاحبي. وخوتنا واش قاطعوا مازال ولا كيفاش؟ صافي راه ديك المقاطعة بحال ما عندها حتى شي معنى. اي حيت صافي راه كي والو صراحة. كي والو vrai vrai. صافي مساكن بداو عباد الله كيبكيو، بداو البنات كيموتوا كذا، وهادي كتب طلب مشكل كذا، كتب طلب كذا باش تعاود عاد باش تعاود ندوزو لهم الامتحان. يعني ولكن راه يعني راه ماشي ديما décision اللي صعيب صراحة. غير هو اخي ديالي كيفاش زعما انه واحد مثلا عرفتي بعدا شنو قالوا لي؟ بلاش بلاش ويلي ويلي ويلي. شنو هو ال plan؟ الخائن يا الزين. ويلي تطلع. شنو قالوا لي؟ الخائن ولا اثبت لا عزاء للحاقدين. عرفتي واحد خصني نتفكر ديك الهضرة هذيك. يقول واه اخويا كاين واحد خونا معقد هذا خونا هذا. انا معقد صراحة، ولكن كندير هذاك الشيء اللي في راسي. لا مزيان مزيان. ديك هذا كندير هذاك الشيء اللي في راسي من ديك الحلقة الاولى قلت هذاك اللي في راسك صافي. صافي القضية. 18 دابا واقيلا ياك؟ 18. صافي ما كاينش FBI بعدا ما دابا كاينش راه طلعنا في ال niveau. شنو واخا كنت ما نقول؟ علينا. إيه، قلت لك اخويا على قلت لك صافي ما صافي. المهم شوف بنادم يدير اللي في راسو ولكن بالعقل. وانا تيبان لي انه باش يكون عندك واحد العقل اللي ياخذ بحال هاد خصك القرارات. تحمل العواقب ديال داك الشيء. تحمل العواقب. تقدر تجيبها كيفاش في راسك. غتحمل العواقب؟ واش زعما واش الكتوبه مثلا يقدروا يكونوا كافيين انه لا باش لا، يعطوك التجارب واحد تجيبها في راسك بعض المرات عاد باش زعما واش التجارب ولا الكتوبه بوحدهم؟ ولا لا، ما كاين تجارب لا كتب، ما كاين زعما لا كتب لا والو، تمشي تجرب تجيبها في راسك. انا تيبان لي خصك ت mélanger اخي ديالي. بعض المرات التجارب، بعض المرات تمشي بزاف. تخيل انه التجارب بعض المرات اخي ديالي تتقول راه déjà وقعت لي في هادي فهمتيني وتشمت. كون ما وقعش ليا داك ال plan قلت لك في la fac وقع لي نعاود لك كنعاود لك قصة حياتي. سير هاني اخي دابا هاد الاستاذ يستافدوا الشبيبة ونستافدوا. دابا كان هو من داك النوع اللي كيبغي بحال قلت تمشي تحسو وكذا. ما كنتش كنحاشيها ليه. وكانت خاصني واحد النقطة في واحد ما كنتش كنحاشيها ليه، وكنت زعما وقت ما قال شي حاجة ما كنتفقش فيها. كان زعما هو داك الصعصاع ديال تما، ما كنحملش علاش هاد كيتصعصع عليا صافي. بحال قلتي كانت خاصني واحد النقطة يعني باش صافي باش ن valider. كان عندي compenser كاع المسائل، كان عندي كاع les modules م validés، هو اللي بقى باش عندي واحد جوج فيهم 16، هاد الاخرين م validés. بقات عندي المادة ديالو خاصني فيها 0.25 باش ن compenser، ما حطاش ليا حيت ما ماشي هكاك ما مشيتش عنده. عطيني استاذ يصير راسها 25 باش ما مشيتش عنده. ولكن من بعد صافي عطا واو. من بعد المهم من بعد تفكات القضية. فكات القضية قول لي من بعد راه ضروري. شوف ضروري يعني راه بعض المرات تقول واه كون غير دابا تقدر تطيح في هذا الموقف وتقول ما وصلتش زعما ديك اللعيبة ديال كون غير اصاحبي مشيت عنده باش يزيد. لا مستحيل، لا ما زيد داك العام ولا بلاتي. انت déjà يعني انت déjà توقعتي هذا ال plan هذا قلتي صافي انه déjà مقطع الورقة صافي غنعاود ماشي مشكل رخاها الله ياك. لا كنبقى فيها لحد ديك الساعة طبيعي ن valider كلشي. هذاك ال semestre راه شي جبت فيه شي 13 ونص. اللهم بارك. يعني خونا راه قراي سير DST كاين سير اخويا. قلت لك بقى فيها الحال، ولكن تقول اللهم يبقى فيك الحال ولا يجيكم الشبيبة. هذا ما عرفتش مالو. تحط 18 ماشي مشكل. شوف ما يمشيوش ماشي نمشيوش للعب نمشيو نسولوهم نكملوا معاهم حلقة البودكاست. لا سير كملوا شباب. يقولوا لي احترام المبادئ. بلاي بوي كارتي الالبوم يا بيلي ايليش هذا BTS ولا صافي ما علينا عاوتاني خرجنا في صافي بقى يجد راسك. والله اخويا راه extrême شوية فاش ضروري صاحبي. ما علينا صافي. قلت لك كمل. خصك ما عرفتش كيفاش نقولها بواحد الطريقة محترمه، خصك دوز باش تعرف كيفاش تتصرف بحال ديك المواقف. خصك دوز وتقرا. انا بالنسبة لي خصك دوز عليك هذا شوف ضروري دوز عليك تكاك اخي ديالي ديال هاد ال plan ات كدوز علينا باقي هادشي تنقول دابا بعض المرات تدوز دكاكه في امورك بزاف اصاحبي. وبعض المرات مزيان كيعجبني ناضي رجل والعالمية يا اخوان والله الا العالمية. شوف تتقول واه انت كيفاش تفكات وكيفاش دازت وهكا وما شبعش القاطع والله الا بيق والله الحمد لله بعدا. ولكن انا شي ما نكذبش عليك اخي زكريا، بعض المرات خاصك تبع القاطع في مواقف، ولكن شنو تيخليك انك تبع القاطع؟ نقدر نقول لك مثلا الكتوبه عندهم واحد الدور زوين فهمتيني باش يخليوك انك تحط واحد القرار اللي مزيان. ما كندويش انه على داك الكتوبه ديال ال self development فهمتيني فيق مزيان. لا مزيان انا صاحبي انا كيعجبوني بعدا كنقرا. شوف خويا راه ما كنقولش لك انه خايبين ولا ايوا تيقول لي ما تقراش شنو عرفتي الكتوبه كنمشي كنقرا. لا شوف يعني راه ما تمشيش مع القطيع ناضي اخي ديالي. شوف لا راه ماشي تنقول عاود غريب تيقول لك ما تقراش كتاب على ال fitness. شكون انت؟ نمشي نقرا عاد نجمع لا تلقى تيت عليه تيقول لك لا ما تمشيش. هذا هو المشكل اصاحبي. شوف انا راه ما نكذبش عليك. شوف الكتوبه على حساب ال carrière ديالك وعلى حساب داكشي اللي فهمتي اللي intéressé نقرا بيه. كلشي. باش ما لا ماشي زعما تقرا غير دابا، حيت كندوي على هادشي القاطع. كاين اللي تيجي تيقول لك داك الكتاب مثلا ديال Secret of the Millionaire Mind، الا قريتيه لا هو ناضي، حتى هو ناضي يا صاحبي. واش يقول لك لا راه دوك الغير صاحبي، واحد قال لي واحد خونا، قال لي واحد خونا وكيفاش plan ديال خونا صاحبي في ميريكان وحنايا في المغرب، كيفاش ال plan صاحبي تولي مليونير؟ خذ صاحبي expérience، خذ غير الافكار، ما مخوداش عليك. بالاخر اخويا على الاقل غادي تنقص عليك واحد شويه. انت خديتي اخويا فهمتي، خديتي دابا تخيل انهم هما تيحطوا عليك واحد ال expérience ديال واحد انه مثلا نيت تلقى مع واحد القاطع بغاو يبيعوا العجل هكا، ولكن نتايا تاخذ غير دوك الافكار وكيفاش فاش تحط الله تتنفع. ضروري شوف تاخذ غير داكشي اللاصق صافي، وكطيح في تجارب الحياة وهذا زي اخويا كطلع vibe مليح. المهم نقدروا واقيلا نقولوا conclusion لهادشي هذا، تبع القطيع ولا ما تبعوش، دبر راسك. تبع عقلك، هذا هو، تبع داكشي اللي غادي تبع عقلك والمواقف اللي ماشي ديما. شوف حنا راه ناقشنا كلشي زعما ديك ال situations اللي تقدر تتبع فيهم القطيع ولا لا، وانت راك ديما responsable على داكشي اللي تدير، وما غير ما تلومش راسك اخي ديالي فاش ما يوقعش لك داكشي، حيت اصاحبي راه تحمل المسؤولية ديالك، تحمل المسؤولية جبتيها في راسك، جبتيها صحيحه، تحمل المسؤولية. المهم راك خديتي قرار وراك راجل وراك فهمتي، راك راجل وراك مرا في نفس الوقت فهمتيني. لا ماشي كندوي زعما يعني راك حيت كي يعني عندنا صافي فهمت، راك فهمتيني، يعني راه كاين السكس ديال الذكر وانثى فهمتيني، يعني راكم ناضيين فاش تاخذوا واحد ال décision. هذا ما كان الاخوان علينا الى صافي لك فرشي عاني اخوتي، راه هذه هي الحياة وزي القضية. والله نشوفكم في موعد لاحق، تحياتي.